بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون. ما شاء الله. الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل. ما شاء الله. बहुत खूब. له مقاليد السماوات والأرض. سبحان الله. والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون. الله أكبر. ما شاء الله. قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون. ما شاء الله. حياك الله. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك. ما شاء الله. لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. ما شاء الله. بارك الله في حسن صوتك. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. بل الله فاعبد. ما شاء الله. الشيخ قاری طيب جمال. ما شاء الله. बहुत बहुत. بل الله فاعبد. بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. ما شاء الله. ولقد أوحي إليك وإلى الذين
يحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين فلله فاعبد وكن من الشاكرين. ما شاء الله ما شاء الله، حياك الله، بارك الله في حسن صوتك، بارك الله في عمرك. بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. ما شاء الله. وما قدر الله حق قدره. الله أكبر. بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه. ما شاء الله. الشيخ قاری طیب جمال، الشيخ قاری طیب جمال، ما شاء الله بہت اچھے، بارک اللہ فی حسن صوت. سبحانه الله. سبحانه وتعالى ما شاء الله. ونفخ في الصور. ما شاء الله. ونفخ في الصور فصعق من في السماوات. ما شاء الله. فصعق من في السماوات ومن في الأرض. حياك الله. ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. ما شاء الله. الشيخ قاری طیب جمال، ما شاء الله بہت بہت خوب، حیاک اللہ، بارک اللہ فی عمرک، اطال اللہ عمرک. حضرت نے بھی ایک آیت پڑھی تھی وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ آپ بات کر رہے ہیں. وقار و سکون کے ساتھ سماعت فرمائیں. ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. ما شاء الله. وأشرقت الأرض بنور ربك ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي
حياك الله حياك الله ما شاء الله. ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون. سبحان الله. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا. ما شاء الله. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا. ما شاء الله. حتى ما شاء الله. बहुत बहुत खूब. حياك الله. يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا. ما شاء الله. قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. الله أكبر. قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها. ما شاء الله. فبئس مثوى المتكبرين. سبحان الله. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا. ما شاء الله. حتى कारी तय्यब जमाल, हजरत कारी तय्यब जमाल, माशाअल्लाह माशाअल्लाह, बहुत खूब, बारकल्लाहु फी हुस्नि सौती। वक़ालू अल्हम्दुलिल्लाह, सुब्हानल्लाह, वक़ालू अल्हम्दुलिल्लाह الله أكبر. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض حيث نشاء
ما شاء الله ما شاء الله، حياك الله حياك الله، بارك الله في عمرك. فنعم أجر العاملين. ما شاء الله. فنعم أجر العاملين. وقالوا الحمد لله. ما شاء الله. الحمد لله الذي صدقنا وعده. سبحان الله. وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء. ما شاء الله. ما شاء الله. الحمد لله. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء. الشيخ قاري طيب جمال، الشيخ قاري طيب جمال، لا شك في كلام الله تعالى، ذلك الكتاب لا ريب فيه. ما شاء الله، حياك الله. وترى الملائكة حافين من حول العرش. سبحان الله. حافين من حول العرش يسبحون. ما شاء الله. يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق. الله أكبر. وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله. ما شاء الله. وقيل الحمد لله رب العالمين. سبحان الله. وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. ما شاء الله. الشيخ قاري طيب جمال، حضرت قاري طيب جمال، ما شاء الله ما شاء الله، لا شك في كلام الله تعالى. غافر الذنب وقابل التوب
شاء الله. شديد العقاب ذي الطول. سبحان الله. لا إله إلا هو إليه المصير. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. تنزيل الكتاب من الله. ما شاء الله. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. غافر الذنب وقابل التوب. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى. الله أكبر. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله जमाल الشيخ قاري طيب جمال حضرت قاري طيب جمال ما شاء الله ما شاء الله بارك الله في حسن صوتك بارك الله بارك الله. إنه يعلم الجهر وما يخفى ويسرك لليسرى. ما شاء الله. فذكر إن نفعت الذكرى. ما شاء الله. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. الله أكبر. حياك الله حياك ما شاء الله. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. ما شاء الله. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. ما شاء
شاء الله. ضبوط. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. ما شاء الله. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه. ما شاء الله. وذكر اسم ربك فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. ما شاء الله. ما شاء الله. حياك الله. حياك. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. ما شاء الله. ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل الله أكبر. ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. ما شاء الله. الشيخ قاری طیب جمال، حضرت قاری طیب جمال. ما شاء الله. ما شاء الله. بارك الله في حسن بسم صوتك. الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش. ما شاء الله. إيلافهم سبحان الله. فليعبدوا رب هذا البيت. ما شاء الله. فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم
شاء الله. وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. ما شاء الله ما شاء الله. حياك. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف ما شاء الله. فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع. ما شاء الله. الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. ما شاء الله. صدق الله العظيم.